القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله، ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. وقال الله تبارك وتعالى: ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. ضرب أحد الأئمة الأعلام مثلا قال فيه: أتي برجلين إلى سوق كبير عظيم فيه ما تشتهيه الأنفس وفيها كل شيء، وفي هذا السوق كل شيء. قيل لهما: ادخلا إلى هذا السوق وخذا ما تشتهيان بلا شيء، بدون مقابل، لكن لكل واحد منكما ساعتان فقط، لا يسمح بعد الساعتين ولو للحظة البقاء. فأما أحدهما وهو أحمق، وهو ما عليه أكثر الناس، بل للأسف الشديد ما عليه أنا وأنت إن لم يتداركنا الله بلطف منه وإحسان، انشغل داخل السوق بالملذات القريبة، دخل إلى المحلات التي فيها الحلويات فصار يأكل من هذه الحلويات ويتنقل بين تلك الفواكه والمطعومات حتى مضى من الساعتين وقت طويل، ثم أتى إلى ذاك الكرسي الوثير ككرسي هذا فجلس فيه فارتاح، ثم رأى سريرا فقال: سأجرب النوم على هذا الفراش الوثير، ثم غفى غفوة ونام. ثم انتهى وقته وقيل له: اخرج. فقال: إلى الآن ما جمعت شيئا. قيل له: ألم تسمع أنه لا يسمح لك بالبقاء ولو للحظة؟ أما الآخر وهو الذي ينبغي أن نكون عليه، وهو الذي يضرب له المثل لكي يعقل. وقال الله تعالى في كتابه: وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. فماذا فعل هذا العاقل وهذا العالم؟ لم يحرم نفسه من الملذات، أخذ من المطعومات ومن المأكولات ومن المشروبات، ونال شيئا من الفراش والجلوس والراحة، لكن جعل جل وقته في جمع الأحجار الغالية الثمن الكريمة، فجمع اللآلئ والذهب ما يخف حمله وتكثر قيمته، ملأها من جيوبه وامتلأ منه من ردائه وحمل في أكياسه، حتى إذا انتهى الوقت كان مستعدا وقد جمع الأثمان الغالية من تلك الأحجار الكريمة. فلما قيل له انتهى الوقت كان مستعدا فخرج بها. ما أروع هذا المثل
وما أوصله إلى القلوب إن فهمها الإنسان. هكذا الدنيا إنما هي ساعة أو ساعتان جعل الله تعالى فيها من الأعمال الصالحة ما يضرب به المثل في اللآلئ والأحجار الكريمة. إن هذه الأحجار الكريمة واللآلئ والذهب ليست بلذة معجلة. اللذة العاجلة في الحلاوة في المطعومات، وليست فيها راحة معجلة، لكن أثمانها غالية جدا. ولكن أكثر الناس مثل طفل صغير لو وضع أمامه كيلو من الذهب وكيلو من الحلوى لاختار الحلوى، ولو قرئ عليه الكتب كلها، ولو تكلم معه عباقرة العالم كله أن هذا الذهب أفضل لك من هذه الحلوى، لن يقبل، لأنه ليس عنده الاستعداد لقبول هذا الأمر، بل لا يجد إلا لذة الحلوى. كذلك أكثر الناس مغرورون بالعاجلة ولاهون وساهون عن العاجلة. وصدق الله إذ يقول: بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. وقال ربنا أيضا: كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وقال: تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. فلا مقارنة بين الدارين. فأيها الإخوة الكرام، ينبغي لنا ونحن نقرأ هذه الآيات أن نتأمل ونتوقف عندها ونتفكر في تلك الأمثلة فنعتبر بها. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني.